يحكي وياها. ليش تبكين؟ حبيبي قلبي، ليش تبكين؟ راح اجيب لك هدايا. ليش تبكي؟ شنو اللي بكيك؟ ها؟ تجين وياي؟ زين، تجين وياي نلعب؟ تجين وياي نلعب انا وياك؟ حبيبي قلبي عمري حياتي، ليش تبكين؟ شنو مضوجك هنا؟ قولي. شنو تردين؟ اجيب لك هدايا. شنو لعابات. مضوجك هنا؟ تجين ها؟ تقعدين يمي؟ بالاداره. ها؟ شنو مضوجك؟ هلا، هاي تبكي، تتذكرونها؟ اليوم تضحك ويا شعرها حلو. الله، والله افتري افتري. الله، شنو هذا الشعر الحلو؟ اليوم تضحك ما شاء الله، ما بيها شيء. تعودت على المدرسة؟ حلوة؟ مدرسة حلوة لو أنا؟ مدرسة حلوة لو أنا؟ أني؟